اهلا بيكم على قناتنا ابتكارات ميرا. يلا لايك واشتراك لاول مره بيشوفنا. هنعمل النهارده الستاره الجميله دي، خطوات سهله جدا جدا من اي دانتيل عندك. في دانتيل بيتباع من متر او ستاره قديمه. الحوض بيختلف طبعا، كل حوض غير التاني ومش هقدر اقول مقاسات. فالحوض بتاعي انا هاخد العرض بتاعه وهاخد الطول بتاعه بالشكل ده. طبعا تبقي محضره حاطه تحت الحوض الماسوره. هي كانت عندي زي الحوامل بتاعة الرخامة، كنت خرماها ومعدية منها سيخ مخرومة يعني بالشنيور. ادي الدانتيلة بتاعتي، هي كانت دانتيلة وكانت متحددة الصراحة ومقصوصة. كل ما بتبقى عريضة على فكرة بتدي كشكشة اكتر. حطيت على طرفها كده دانتيل عريض بالشكل ده. الدانتيل ده بيبقى اسعاره رخيصة على فكرة جدا، 2-3 جنيه عند بتوع الخردوات. نمسك الطرف الاول والاخير كده بتاع الستاره بتاعتنا من فوق ومن تحت، ونظبط القماش بتاعنا. القماشه دي كانت متعبه شويه معايا عشان كانت خفيفه، بس برضو احنا وراها لغايه ما تتظبط. خدتها كده على ايه، على حاجه يعني كبيره عندي عريضه زي مثلا السفره. وادي الدانتيل بتاعها من اخره، وكمان عملت دانتيل من اوله. هي كانت عريضه وكانت طويله، فالطول بتاعها انا تنيته لقدام على اساس يبقى يعني دورين زي ما انتوا شايفين، وعملت على طرفها دانتيل. طبعا خيطته على المكنه او على ايدك، كله هيمشي على فكره. بحدد الاطوال وبفرد قماشتي كده على حاجه مسطحه زي ما احنا قلنا. طبعا لازم يكون عندك مازوره. المازوره موجوده طبعا عند بتوع الخردوات وبرده رخيصه، وبتنفعنا كمان في شغل الهاند ميد. وجبت الشريط بتاع الستاير اللي هو بيتشد، حددت المقاس وحطيت دبابيس عشان الدبابيس دي تظبط معايا ايه، يعني ما يجريش مني وانا بمكنها على المكنه. هبتدي اجي كده على المكنه، ادي نوع الشريط اللي انا مستخدماه. يعني هبتدي بقى اخيط على اطراف الشريط من اوله ومن اخره. وطبعا الدبابيس حاكمه معايا جدا جدا القماش بتاعي بالشكل ده. كل ما نيجي نقرب من ناحيه دبوس نروح شايلينه، فهيبقى سهل معانا جدا جدا ان هو يركب. بصوا حبايبي، مش عايزين نوقف نفسنا، ما عندناش مكنه ممكن ايدينا نسرج على الحروف. كل حاجه هتمشي، يعني كله في بدايل، ما فيش مكنه، في ايدينا وفي ابره وخيط. ادي الشريط كده بقى معانا جهز. هبتدي اشد الخيوط اللي في ظهره، و يعني زي ما بيقولوا كده اعقد الاطراف بتاعتهم، وابتدي اشد، وهيساعدني قوي ان يعمل كسرات مظبوطه جدا. في منه 4 فتل وفي منه 3 فتل زي اللي انا عاملاه. ده السيخ بتاعي او الستاره بتاعتك. ابتدي دككيها بقى كده من غير بقى دبل ولا اي حاجه. على فكره طريقه سهله جدا جدا ندكك فيها الستاره بالشكل ده، وهتدينا الشكل الجميل ده معانا. هعمل كذا شكل تاني منه عشان يبقى تغيير، يعني تتوسخ اشيلها احط غيرها، وبرضه عشان انتوا تستفيدوا. هقص واحدة من اولها لاخرها في فيديو من فيديوهات جاية ان شاء الله. وكمان هنعمل ستارة للمطبخ، وهنعمل للشباك، وهنعمل كمان منظمات كتير حلوة قوي. هعرض لكم دلوقتي شوية صور حلوين من صور ستاير تنفعكم تختاروا منها. جايبه لكم شويه صور تستلهموا منها كده شويه افكار. ده الشريط اللي احنا استخدمنا زيه، اللي هو بيساعد على الكشكشه، بس 2 فتله. وده لو حابين تحطوا سكوتش ممكن تحطوا سيليكون تلزقوه، وبعد كده تحطوا الستاره بتاعتكم. بس ما بنصحكمش بيه لانه بيبقى مش عملي قوي، بيبوظ بسرعه وبيحتاج تغيير. ممكن ندككه بالشكل ده في الستاره بشرايط بتتعمل وتتخيط وتتدكك في الستاره عادي خالص. الصراحه المطبخ من غير ستاره بالذات لما بيكونش فيه تقفيله تحت بيبقى صعب جدا. حتى لو ما عندكيش ماسوره تحت الحوض ممكن نحط اللي هو زي الحبل اللي هو الخيش التخين ده، وندككها فيها عادي جدا، هتدي منظر حلو. عندك ملايه، ممكن تجيبوا قماش الملايات بيبقى الوانه حلوه، او ستاره قديمه. غيروا وجددوا في مطابخكم عشان تحسوا كده بالسعاده. بصوا هنا مطبخ بسيط خالص، وحاطه مجمعه شويه درجات الوان كتير تحت بعض، وهنا عامله مجمعه برضو كل بواقي القماش. يا رب يكون الفيديو بتاع النهارده عجبكم وعرفت افيدكم. بدل المبدأ موجود هنعمل ايه بقى؟ هنعمل بصوا بهجة الالوان من تجميعة قماش يعني. لو نوعية الفيديوهات دي عجبتكم، عايزة لايكات عالية، دعموا القناة، وشكرا لكم جدا.